ولا أنا ألقيت عني السلاح. إنني ما سئمت الكفاح، ولا أنا ألقيت عني السلاح. وإن طوقتني جيوش الظلام فإني على ثقة بالصباح. فإني على ثقة بالصباح. أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك القيود. أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك القيود. إذا كنت بالله مستعصما فماذا يضيرك كيد اليهود؟ أخي إن ذرفت علي الدموع وبللت قبري بها في خشوع. أخي إن ذرفت علي الدموع وبللت قبري بها في خشوع. فأوقد لهم من رفعة الشموع وسيروا بها نحو مجد سليم. وسيروا بها نحو مجد ثمين. أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك القيود. أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك القيود. إذا كنت بالله